Alors, on nous demande ici de montrer que quel que soit x appartient à plus l'infini, il va dire f' de x est égal à 2 racine carrée de x moins 1 plus 1 sur 2 racine carrée de x moins 1. Bien sûr, on va prendre la fonction qui est en haut, parce que x est supérieur à 1. Mais strictement, mais strictement, on a le focania. X est supérieur à 1, et il est égal à 1, mais il est supérieur. Donc, on prend cette fonction-là. Donc, quel que soit x appartient à 1 plus l'infini, f' de x est égal. Donc on va prendre celle-là, x plus racine de x moins 1, prime. La dérivée de x, il y a 1. La dérivée de la racine de u, نذكر بها فين نكتب بها غادي نكتبها ونمسحها. Voilà. Racine de x, la dérivée de la carte est positive, il y a u' de x sur 2 racine carrée u de x. U' de x sur 2 racine carrée u de x. Donc, il y a x moins 1 prime sur 2 racine carrée de x moins 1. U ديالنا هو x moins 1. Donc, غادي نافاسي هذه. ثم تقدروا ديروا بوز وتعاودوا تشوفوها. C'est égal à combien? 1 plus. Quelle est la dérivée de x? De 1x, il y a 1. La dérivée de moins 1, il y a 0. Donc, il y a 1 sur 2 racine de carré de x moins 1. Alors, si j'unifie les dénominateurs, je mets le même dénominateur, il y a 2 racines de carré de x moins 1, 2 racines carrées de x moins 1, plus 1. On va chiller le bon. Voilà. Excusez, d'accord. الدراري تبعيني عالي ما تهضرش بزاف. شكون اخر؟ معاذ تبعني شويه شفتك ما سمعتكش هاد النهار. معاذ فينك؟ D'accord. Question B. Déduire une valeur approchée de f de 1,99. Alors, قضية la valeur approchée. Donc, شوفوا هذه مزيان. أنا je vais l'effacer باش نقدر نجاوب. أنا غادي نمسح هذه. Voilà. نتوما تقدروا ديروا تبوزو تعاودوا. Donc, j'efface. غادي نعقل على هذه. فوالا. الوغ ما كنتش قلت لكم واحد الوقيته بان واحد لا فونكسيون اكس زيرو الا كان عندي واحد لاكوب قلت لكم بان هذه كتسمى لا طونجونت. وهاد لا طونجونت الا كان اكس هنا ليماج ديالو بالسي اف. ها هو السي اف. ليماج باف هي هذه تكون هنا. هذه اف دو اكس. داكوغ. اكس زيرو فين هو اكس زيرو؟ هو هذا. ليماج ديالو هي اف دو اكس زيرو. الوغ شنو كنلاحظو مقرب لبعضياتهم. ولكن الا زاد قرب اكس ليماج غادي تجي قريبه لهاد اف دو اكس زيرو. تجي قريبه. كل ما قرب اكس من اكس زيرو سواء على لاغوش ولا على لادروات كل ما ليماج اف دو اكس كتجي قريبه من اف دو اكس زيرو. و اف دو اكس زيرو نقدر نحسبها غير بلا طونجونت. يعني هاد اف دو اكس زيرو اون ميم طون هاي اكس زيرو هنا. هادي اكس هذا وهذا اكس زيرو. اون ميم طون هاد اكس زيرو ليماج ديالو بالمنحنى اس اف هي اف دو اكس زيرو. ولكن اون ميم طون حتى بهذا المنحنى اللي هو هاد لا دغوات اللي هي لا طونجونت سميها باغ اكزومبل ا اكس بلس بي. حتى الا درنا اكس زيرو ا اكس زيرو بلس بي عوضنا اكس زيرو ا اكس زيرو بلس بي غتلقى نفس اف دو اكس زيرو. هي ا اكس زيرو بلس بي وهي اف دو اكس اون ميم طون. الوغ كنقولوا اكس ملي كيقرب من اكس زيرو اف دو اكس راها تقريبا هي اف دو اكس زيرو. اف دو اكس زيرو نقدر نعرفها غير من لا طونجونت. شي مرات كيصعاب تعرف ليماج ديال اف دو اكس. ليماج ديال اف دو 1,99 هنايا غادي تجي هنا دير 1,99 بلس 1,99 موان 1. داكوغ. شي مرات كيصعب. مرات كنخرجوها غير بهادي. كنقولوا بان هاد الطرف الثاني قريب من اكس زيرو. دونك اف دو اكس راه قريبه من اف دو اكس زيرو. ما نعرف واش تفهمت ولا لا. فاصون اللي بغيت نقول لكم اون جينيرال
en général. Il a qu'un x, si x est proche de x0, en général, f de x est presque roi f de x0. C'est presque f de x0. Mais quel est f de x0? Ou f' de x0 fois x moins x0 plus f de x0. وهذه l'équation ديال la tangente. خصها غير y. دابا ما نديروش y لحقاش ماشي équation. f de x هي تقريبا هي هذا سي لو سكون موفر ديال l'équation de la tangente. f de x هي تقريبا هذه. دونك باش نعرفوا هذه une valeur approchée de f de 1,99. غادي شي واحد فيكم غادي يقول لي ونحسبوها هنا ونتهناو. تعطيني 1,99 plus racine carrée de 0,99. شويه صعيب على راسين كاري لأن كتجينا وكاين دي فونكسيون بلو كومبلكس. دونك انا نوريتكم هاد الطريقه غادي نطبقها شنو هي. دونك بعدا نحسب شنو هي هادي. غادي 1,99 est proche مناش de 2 est proche de 2 بيناتهم غير 0,01 est proche de 1. Donc f de 1,99 تقريبا هي f' de 2 fois x enfin fois 1 دابا x ديالي هو 1,99 moins 2 plus f de 2. دونك شحال هي f' de 2 نمشي نحسبها. f' de 2 إلا حسبت 2 moins 1 شحال هي 1 2 هي 2 2 plus 1 هي 3 وهنا 2 moins 1 هي 1 fois 2 هي 3 sur 2. Donc il y a 3 sur 2. Il a accepté il y a moins 0,01 plus f de 2. Il a accepté f de 2 هنا. لحقاش غنحسبوها الفوقانية ماشي التحتانية. 2 moins 1 هي 1 plus 2 هي 3. Donc هي تقريبا إلا حسبنا هنا هادي 3 demi هي 0,5. Ah non, 1,5 moins fois 0,5 il y a sur 100 plus 3. Donc il y a تقريبا شحال هي sur 100 moins 1,5 sur 100 donc il y a moins 0,15. Voilà, donc قلنا بأن غادي تعطينا plus 3. إلا كتبنا f de 1,99 ça donne moins 0,015 plus 3. إلا حسبتو 3 moins 0,015 هي 2,995. إذا la valeur approchée de f de 1,99 هي 2,985. Est-ce que c'est d'accord? Voilà. دونك حنا جاوبنا على هاد الكونترول اللي كنا قلنا عليه. دابا عطاتكم دوطخ اكزرسيس. كتبوا لي الا ما بقيتش شاد، الا ما بقيتش عندكم داك لي زوطخ اكزرسيس قولوها ليا نعاود نصيفطهم لكم. و الا عندكم دي كيسيون في هادشي اللي درناه قولوها ليا. كنعافاكم خدموا شي شويه. عطاتكم لي زيكزارسيس ما كانوش عندكم قولوا لي عاود صيفطهم لينا نصيفطهم عاوتاني. الله يخليكم خدموا. وغادي باش نزيد غادي واحد شويه ونزيد الانوتر شابيتر اللي هو ليتود فونكسيون. هذه المره الجايه غادي ندير فيديو فيه ودي فيديو فيه. حاجه اخرى بغيت نقول لكم الله يخليكم اللي عنده شي رقم ديال ولايات اداب يعطيني لحقاش باش نديروا الواتساب. اون بليس دو سا بغيت نقول لكم واحد الحاجه. المساله ديال مايكروسوفت تيمز راه بالكود مسار تقدروا تدخلوا لتيمز اللي عنده الانترنت. مايكروسوفت تيمز راه هاد الشيء هذا اللي درتو لكم هنا، هاد لي فيديو كاع اللي صيفطتهم ولي دوفوار راه غنديرهم تما في ديك لا بلاتفورم هذيك كتسمى حتى هي زوينه وتقدر تكتب ليا تقدر دير حتى هي. شنو هو عرفتش غالبا كاينه في التليفون ولكن من الاحسن تكون في البيسي. المهم نتوما جربوا لي دو. مايكروسوفت تيمز تيليشارجيوها راه كاينه في بلاي ستور وكاينه عاوتاني في الا درتو مايكروسوفت تيمز لوغين راه كاينه في تيليشارجيوها كوم لوجيسيال في الحاسوب ديالكم
وديروا ديك التعليم بوان ايما، اون ميم طون حتى نتوما ديروا الكود مسار ديالكم، و يخرج لكم لي جروب اللي راكم فيهم، الماث، الفيزيك، السيونس الى غير ذلك. يلا مع السلامه.